السلام عليكم، أزول فلاون، مرحبا بكم معنا toujours في محلات اثاث ثقه. اثاث ثقة كيما عودتكم toujours تجيكم ب les vidéos حاجة spéciale، حاجة اللي toujours نتوما دومونديوها. اليوم راح نوريكم spécial bahut. Bon، قبل ما نبداو في les bahuts تاعنا نشكر كاع المتابعين الاوفياء تاعنا اللي راهم يكومونتيو بكل كبيرة او بكل صغيره، ونشكر ثاني كامل اللي راهم يابونيو معنا و toujours يدعمونا بال j'aime. هذا كاع يتيك بكم انتم اللي لحقنا للمستوى، بكم انتم اللي راح نوصلوا للرياده. Bon، واش راح نقول لكم؟ نوري لكم les bahuts راهم باسعار حاجة ما شاء الله. نبدا لكم بال bahut الاول. هذا ال bahut هذايا لي حاجة مخدومة كامل بالخشب الزان. هذا ال bahut لي كامل ب le bois hêtre، حاجة bien finie، فيه متر و80 في الطول تاعو، encadrement تاعو كامل en bois hêtre. درنا لكم هنايا زجاجة مع قاعدة زجاجيه في ال noir. فيه trois portes، فيه trois portes من هنايا، حاجة اللي تساعد المراة باش تحط فيها دوزانها. و même راهو كيما يقول لك remise، les bahuts كامل راهم remise، حاجة اللي تفرح. لي هذا ال bahut اللي كان 11 مليون و800 راهو ب 10%. و bien sûr راكم في محلات اثاث الثقة toujours باش تساعدكم. نروحوا عند deuxième bahut، نولي un autre bahut. هذا deuxième bahut اللي راه عندنا اليوم متوفر في محلات اثاث الثقه. ال bahut هذا اللي فيه trois tiroirs هنايا، ثلاث قجارات لهنايا، حاجة bien finie ما شاء الله، simple simple. encadrement تاعو كامل en bois hêtre، toujours فيه 280. السعر تاعو هذا اللي كان 10% وراهو remise 9%، ونزيدو نساعدوكم. toujours راكم معنا في محلات اثاث الثقه. فيه ثلاثة بيبان اللي تساعد المراة تحط فيها دوزانها. انا بالعاني ندير لكم هكذا spécial باش تشوفوا الدوزان، حاجة اللي تفرح العائلة الكبيره. هذا spécial salon les bahuts. نزيد نوريكم un autre bahut، ال bahut في قلبي، ال bahut في قلبي هذايا حاجة bien finie، métrage تاعو متر وستين، حاجة صغيرة ماهوش في ال large، حاجة صغيرة ماهوش في حاجة كبيرة. اللي عنده الضيق هاوليك le bois toujours hêtre، فيه متر وستين ما شاء الله. نبدا لكم هنايا فيه tiroir في الوسط، قاعدة زجاجيه en noir من الفوق، flammage كاع مخدوم بال flammage اللي مش مثلو كيما يقول لك notre sens، حاب يقول ذوق واحد اخر كامل. وعندك هنايا ثلاث بيبان اللي تخبي فيهم المراة دوزان تاعها، مخدوم toujours كيما قلت لكم بالخشب الزان. ندخلوا لهنايا لل couloir. ال couloir تاعنا اللي فيها petit bahut، هو الصغير تاع الصغار بصح هو الفخم. bahut اللي ما شاء الله تقدر تدي معاه كيما يقول لك حتى la couleur تاع la table. ال bahut هذا اللي من فوقه فيه الرخامه، هذه الرخامه في ال galaxie حاجة شابه، مخدوم style فراشه ما شاء الله، فيه متر و50 هنايا، فيه deux tiroirs، فيه deux tiroirs plus deux portes، خبي فيه دوزان، حاجة جديدة، حاجة ما شاء الله bien finie، فيه design la couleur différent différent. هذا la couleur في العسلي، تقدر قلت لكم حتى تدي معاه la table la couleur تاعو اللي تشبه له في الجيتار. نروحوا un autre bahut، نوري ال bahut égyptien المحبوب، الناس اللي استفادت منه toujours يشكرونا، ناس باتنا ولا اللي داو علينا هذا الصالون بالبركة عليهم. toujours حاجة كيما يقول لك ال bahut هذايا حاجة ما شاء الله. نولي اللي فيه toujours نبدا لكم من الفوق، قاعدة زجاجيه من الفوق، درنا لكم un design هنايا style حاجة اللي تفرح، تلقاها هنايا ولا هنايا في ال miroir تاعو. هنايا في encadrement تاعو كامل en bois hêtre. هذا ال bahut اللي فيه هنايا ربعه les tiroirs، عندك واش تخبي فيه صوالح، فيه زوج بيبان منا وفيه زوج بيبان منا. ها دوزان كاع ستفناهم هنا بالعاني باش نوريكم باللي هذا ال bahut يرفد، و bien sûr فيه طاجيره في الوسط. حاب يقول حاجة اللي ترفد، حاجة ما شاء الله bien finie. هذا ال bahut تقدر تدي معاه حتى l'argenterie تاعو باش نحطوك في الصورة. ها هو l'argenterie تاعو، le même design le même style. bahut هذايا اللي فيه 2 متر في الطول، السعر تاعو راهو ب 13 مليون و800، ونساعدوكم نديركم سومه تهبل في محلات اثاث الثقة. Un autre bahut، ال bahut هذا اللي دار buzz كبير. ال bahut هذا اللي style تاعو كيما يقول لك style modifié كاع يديك. حب يقول حاجة bien فيها design شباب. شوف la finition تاعو، درنا لكم هنايا flammage كامل en noir لداخل، في l'incision تاعو كامل مزبوغ en noir. عندكم هنايا un rond، petit rond هنايا design باش يعطيلو كيما يقول لك النظرة الشابه، وكيما راح تشوفها ثم راح تشوفها هنا في البيبان، راح تشوفها هنا في البيبان اللي فيه trois portes. ترفد حاجة لاباس تخبي فيها صوالح، trois portes هنايا، وفيه هنايا زوج les tiroirs، deux tiroirs، وفيه قاعدة زجاجيه من الفوق مع flamme هنايا toujours في ال fumé، وال miroir تاعو الانسان يقدر يشوف روحو حاجة شابه. السعر تاعو اللي راهو 13 مليون في المية، والسومه ما تكسروش راسكم، راكم toujours معنا في محلات اثاث ثقة. تبعنا. عندي هنايا bahut في القلبي، ال bahut في القلبي هذا اللي فيه متر وستين، الطول تاعو فيه متر وستين. ال bahut هذا حاجة bien finie، حاجة bien finie، deux tiroirs، وعندك deux portes لهنا و deux portes sur côté تاعو، فيه quatre portes en général، متر وستين كيما قلت لكم في الطول تاعو. عندكم هنايا زجاجة باينة toujours ال miroir تاعو، encadrement toujours ف le hêtre massif، وعندكم قاعدة زجاجيه en noir من الفوق، ودرنا لكم هنايا un design toujours بال noir جاية في ال ovale وعالي على الارض، حاجة اللي تهم المراة، عالي على الارض تقدري تسيقي مدام من تحتها. الصالون هذا ال bahut هذا اللي راهو 9 ملايين و800، 9 ملايين و800، وفيه مساعدة، راهو داير لكم spécial bahut remise. في الاخير عندي un autre bahut هو الاخر كاع يتيك لي toujours في ال simple، هو يقدر يمشي مع le bahut الاخر، وشنو هذا في ال carré والاخر في ال ovale، le même motif، toujours tiroir هنايا تخبي فيه الصوالح، وعندك هنايا ثلاث بيبان تقدر تخبي فيهم الصوالح. هامليك دوزان استفناهم spécial باش تعرفوا باش تخبوا صوالحكم. قاعدة زجاجيه من الفوق، فيه متر وستين الطول تاعو، حاجة ما شاء الله ثاني في الصغير. toujours اللي يقول لك عندنا الضيق ولا les appartements صغار، حنا رانا هنا خممنا باش toujours نجيب لكم حاجة في كبير اللي عنده الوسع، وحاجه في الصغير اللي عنده الضيق. في الاخير ما عليا غير نقول لكم بارك الله فيكم، كثروا لنا من ال j'aime، abonnez معنا، حنا رانا هنايا باش toujours نتبعوا تعليقاتكم، اي حاجة اي استفسار ولا تقدروا تتصلوا بالرقم تاعنا اللي مذكور تحت الشاشة هنايا، يخلص بال 46 46. وش نقول لكم اخر كلام، سلام.